انتوا مش عاوزين تناموا؟ لا عندك جامعة بكرة؟ بس يعني محاضرة واحدة الظهر كده. طب انا خلاص انا داخلة انام مش قادرة. ماما انا ينفع اسألك سؤال؟ ايه؟ لو انت ازاي قوية كده؟ اصلك لما حبيتي على قد ما انا كنت رافضه الموضوع ومش طايقه، كان في جزء فيا فرحان لك كده بالفكره والحاله اللي انت كنت عايشه فيها. ماما انا عشت طول حياتي شايفاكي كائن فولاذي بجد. لما انكل حسن دخل حياتك حسيت ان الكائن ده بيتحول، اتحول فعلا من جوه قبل من بره. على فكره الموضوع مش شعرك اللي قصر ولا لبسك اللي حلو، لا الموضوع في قلبك اللي حاسه يا ماما. بس انا بجد عندي مشكله مش قادره افهمها، هو ازاي قلبك رجع زي الاول؟ ازاي كل حاجه رجعت زي الاول وبالسرعه دي؟ شعري عاجبني وهو قصير وشكلي هسيبه كده. بالنسبة للهدوم مش عارفة، وانتي متجوزة غير وانتي وحيدة. وبالنسبة لقلبك كنت فاكراكي هتزعلي يعني وتعيطي وكده. أعيط؟ أعيط ليه؟ يعني على حبك اللي راح. إلا لو ما كانش حب. الحب الوحيد اللي ممكن تنزل له دموعي هو حبكوا انتوا يا بنات. انا ما اخترتكوش بعقلي وبقلبي، انتوا حته مني. فاهمين يعني ايه؟ يعني ربنا زرع حبكوا جوه قلبي. فاهمين ولا لا؟ ده الحب الوحيد اللي ممكن دموعي تنزل له. انا عاوزاكوا لما تكبروا تبقوا زيي، اختاروا بعقلكوا مش بقلبكوا، واعرفوا ان دموعكوا غاليه جدا ما ينفعش تنزل عشان اي حد أو علشان أي حاجة. ده مش معناه إن حسن ما كانش غالي، لا كان غالي، بس أنتوا عندي أغلى من كل حاجة تانية. فاهمين؟ فاهمة؟ بحبك. أنا أكتر. بحبك. أنا أوي. يلا تصبحوا على خير. تمن أهلي. تمن أهلي. في يونكة حمرا اهو، وجبت خشب علشان ما يتكسرش خالص، يفضل معاك العمر كله. شكرا يا حسن. نادية انا بحبك. مش عارفه انا حبيتك ازاي. قلبنا مش بيحكم بعينينا، القلوب ليها احكام تانية خالص مختلفه. طلقنا. وحشتي بس يا حسن.